مين ضحك عليه وخبره يعمل محتوى؟ في شخص على التيك توك ملقب حاله الجوكر اللبناني، وعنده موهبة نادرة جدا، بيقدر يعمل مليون محتوى من نفس المحتوى. عنده سلسلة اسمها حلم. قلت أنا أكيد حلم واحد وانتهى، لا يا حبيبي، طلع مسلسل تركي. آخ يا أخواتي، آخ والله إيش بدي أخبركم لخبركم. حلمي اشتري suite عزه 2026 يا أخواتي. حلمي اشتري موتوسيكل. حلو، حلم بسيط، الله يرزقك. عندي حلم يا أخواتي اشتري ماسي فرانكسون مثل هيدا يا أخواتي، هودي التراكتورات. حلمي اشتري تراكتور. okay، صار عنا تنويع. حلمي والله حلمي هاك سيارة مثل هاك كل. حلمي اشتري رانج. شوي شوي يا بطل، من الموتو للرانج دغري. حلمي اشتري كاميون. ليش؟ ناوي تنقل احلامك فيه يعني؟ الصبح قمت الصبح فكرت مزبوط بالموضوع، يعني انا ازبط شيء من بين كل هالاحلام اللي حلمتها باذن الله. حلمي اشتري BMW. انا معي BMW خيي، تعال خدها وخلصنا من احلامك. حلمي يا اخواتي، عندي هالحلم. حلمي اشتري فيراري. لا هون خلص فقدت السيطرة، احلام تخنت، صار عندك اشتراك شهري. هيك عم فكر اخر شيء استقريت على حلم باذن الله بنعمله باذن الله يا اخواتي. حلمي افتح محل فلافل. شو؟ لحظة، انا فهمت عليه. تراكتور ليزرع الفلافل، الكاميون لينقل فيه الفلافل، موتوسيكل للدليفري، الرانج ليروح فيه على الشغل، بي ام للمشاوير، والفيراري ليصفى قدام المحل. يعني الزلمة عامل business plan بس مقسمها على 200 فيديو. والمشكلة انه بضل ينزل احلام. يعني هلا انا وعم بحكي معكم بهذا الفيديو 90% بيكون نزل عنده شي 3 4 احلام جديدة. اذا فتحت حسابه هلا يمكن تلاقي حلمي اشتري غواصة، حلمي اشتري مطار، حلمي اشتري قمر. الله يحقق له احلامه، بس حقق اول حلم على القليلة قبل ما تنزل باقي الاحلام. نيجي للنوع الثاني من المحتوى، هني كلهم هودي بنفس المحتوى. هون بلشت افهم انه الزلمة عايش على الناشيونال جيوغرافيك، بس هو مش عم يكتشف الحيوانات، هو عم يكتشف انه هو الحيوانات. اخ يا قلبي، يعني ما لقى جمل بلبنان قال شو بعمل شو بعمل، قال خلص انا بصير جمل. اكتشاف علمي غير مسبوق. شكله هو ماشي بالبيت لقى الهوفر، قال خليني استفيد منه وبعمل حالي انه صرت فيل. سلحفاة جالاباغوس العملاقة، Galapagos giant tortoise. لحظة، كمان زلحفات؟ هلا بيقولوا انه السلحفات بتعيش 100 سنة، يعني نحن واولادنا واحفادنا كلنا بدنا نضل نشوف هذا المحتوى. على القليل الزلحفات بتضل قاعدة بقوقعتها وما بتقرب على حدا، كن مثلها بكل شيء، جرب تعيش مثلها شوي يعني. فجأة صار من الطيور. جرب طير عن جد، جرب عن البرندة مثلا، بلكي نرتاح شوي. صار من الزواحف، يعني كل يوم نوع جديد. حاس حالي عم بحضر وثائقي بس الميزانية صفر. وصلنا للأسد ملك الغابة، بس هي الغابة الوحيدة اللي شافته شاشة التليفون. وهون صار ضبع، واللي حد منه اللي عم بيصوره يعني عادي ما خاف منه، لا وكمان ما استحى منه، يعني لا خاف منه ولا استحى منه، مشكلة. يعني بعد النقص يصير حورية بحر. لا لا لا، حتى حورية بحر صار. خلص رجعنا على سلسلة أحلامي، والله كانت أرحم مليون مرة من هالحديقة الحيوانات. هو عنده أنواع كتير، هذا ثالث نوع منوعات بقلبه أنواع كتير، يعني بقلبه مليون فكرة. هلا أنا هيك كنت مفكر. ليك خد لك الاشهار، بده يقنعنا انه بيشبه ميسي، فات وجهه ليفاجئنا انه ننطر النتيجة surprise. هو اذا ميسي قعد سنة بالشمس وضله شي اسبوع ما نام ما حتطلع تشبهه، يعني حتى لو انت عملت عمليات تجميل ما حتطلع تشبهه، لا من قبله ولا من قبلك، شو ما عملتوا اثنيناتكم ما حتشبهوا بعض. هلا عرفت ليش مسمي حاله الجوكر، بس هذا جوكر مهموم، بتحس انه كل هموم العالم فوق راسه. خد لك، لقى عنده كنزة سودا وبنطلون اسود، قال يلا ما هيك هيك انا عندي اياهم، هات لاعمل حالي مراد على مدار. بعد الناقص بس انه يعمل مشية slow motion تزبط معك 100%. ما مشي حاله بميسي، قال بجرب حظي برونالدو. المشكلة انه نفس الفيديو، نفس الوقفة، نفس الابتسامة، هو بس غير الكلمات المكتوبين على الفيديو بس، يعني حتى بالتصوير تاني ما تعذب. عن جد بيتشابهوا، لازم يتصارعوا مع بعض، بلكي هيك بصير في ضرب وبلكي بنرتاح شوي. بس عن جد في شي محيرني، خيي مين عم بيشجعه؟ زلمة صار له تقريبا 3 سنين عم يعمل هيك فيديوهات، مرة احلام، مرة حيوانات، مرة منوعات، كل مرة بنكتشف انه عنده نوع محتوى جديد، والمصيبة انه كلهم اخرى من بعض. اكتبوا لي بالتعليقات مين في هيك اشخاص لازم احكي عنهم، بلكي بعمل عنهم فيديو المرة الجاي. اكيد ما تنسوا ال like وال subscribe.